كنا في الدرب تا سميتو دايز، تا كيقولوا لنا الدراري راه داك الدري ايمن سيمباي هادي، فهمتي؟ لقاو قالوا لقاو بلا حوايج هادي، داروا هما. السلام عليكم la famille، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اكيد تكونوا كلكم شفتوا la vidéo اللي تبارطاجا البارح ديال ايمن. بغيت نقول لكم جوج حوايج على هاد الدري. الحاجة الاولى، هاد الدري كنعرفو في البداية ديالو، تقريبا بدينا قد قد يمكن. والمهم كانت واحد l'application سميتها لوبس، وكنت انا وفيصل فلوغ والدراري كاملين كنا كنديروا فيها اللايفات، وهو يبدا المحتوى ديال الجنون. وهادشي اللي كنشك فيه ان هاد الحالة ديالو مسكين النفسية ربما من هذاك الفيديو اللي كان كيدير. وانا نخلي لكم واحد المقطع في اليوتيوب شي 5 سنين انني كنت ضد هذاك المحتوى وكان تقلق مني. هضرت، طلعت مع فرحات وهضرنا على موضوع en général. قال لي فرحات: شنو الموضوع اللي كيقول لك على الجنون؟ قلت له: خويا غميق، يعني ماشي قصت انا واحد، اي واحد كيدير بحال ما هكا. هادشي اللي قلت، اما انا ما هضرت على حتى شي واحد. ومن بعد مسكين جا كتب ليا وهضرت انا وياه وتسامحنا. عرفتي كيف؟ باغي نوريكم les conversations في الواتساب في التليفون القديم وما لقيتهمش، حيت داك الدري زعما الله يعمرها دار. من بعد هو يحيد داك المحتوى كامل ديال الجنون ويدير واحد المحتوى زوين، ولا كيسافر ولا كيدير افلام وثائقيه، محتوى واعر كان كيضرب عليه الملايين الصراحه. من بعد هو يمسح كلشي في la chaîne ديالو ويدير واحد جوج فيديوهات، اخر فيديوهات شفتهم ديال الدين، كيهضر على شي حاجة عندها علاقة بالدين. صافي، من بعد غبر واحد الغبرة ما عرفتش. قلت امكن راه بنادم فاش كيعيا من هاد السوشيال ميديا كيتبع واحد الطريقة اللي هي اللي الصراحة هي اللي غادي تدوم لنا في الاخر. من بعد كنتفاجئ بواحد la vidéo اللي تبارطاج البارح، تكونوا كلكم شفتوه، والدراري اللي صوروا la vidéo سمعوا، انا نخلي لكم ال vocal اشنو قالوا لي. هذه ال conversation خديت الاذن ديالهم باش نبارطاجها، قالوا لي هاي التصويره اللي كانوا معاه فيها. سمعوا ال vocal. السلام اخويا. اخويا راه كاع كنا كنعرفو كيدير داك المحتوى ديال الجنون وداك الشيء، واقيلا حنا قلنا واقيلا داك الشيء اثر عليه. واقيلا كنا في الدرب تا سميتو دايز، تا كيقولوا لنا الدراري راه داك الدري ايمن سيمباي هادي، فهمتي؟ لقاو قالوا لقاو بلا حوايج هادي، داروا هما، مشاو للدار عطاو حويجات، صافي عطاو ما ياكل، صافي تصورنا معاه حنايا، فهمتي؟ ولحنا باش مع قرينا في فيديوهات، فهمتي؟ الدري اختفى، ماش هذيك الهضرة ما كاينه والو. دابا راه دخلنا واحد la page راه لقينا قال لك الدري صافي راه وصل لدارهم هادي، راه كلشي بخير، صافي. هادشي اللي كاين اخويا. احنا قلنا ديك وقع على دوك الفيديوهات، انا قلت دوك الفيديوهات اللي كان كيدير هما اللي اثروا عليه، حيت فاش كان واقف حدانا كيدير بواحد الطريقه، فهمتي؟ كيدير واحد شي كيدير شي signe بيديه، داكشي فهمتي؟ ما باين بحال داكشي التاثير ديالو. السلام عليكم خويا حماده، فين اخويا؟ بخير. المهم اخويا انا عشير الدري اللي صيفط هاد ال vocal. المهم اخويا انا باغي نقول لك واحد اللعيبه. دابا راه شفت نشوف باجات بزاف كيدويو عليا، فهمتي؟ باغي نطلبك على واحد اللعيبه، فهمتي؟ تيديروا التشهير ديال والو، هاد الباجات ولاو تيديروا التشهير ديال والو. حنا اخويا شفنا الدري دايز، كنا دايزن واقف مع الدراري، هو كان هو واقف مع الدراري كيدويو معاه عادي، ما عرفتش كينشطو هما وياه. حنا دايزن بيكالاش شفنا اجي وشنو شكون الدري ايمن سامباي. وقفنا اخويا نتصوروا معاه عادي، كان داير يدو فحال ما هكا. قلت له: شوف شوف القدام في الكاميرا باش تصور بالتليفون ديالي، فهمتي؟ تبقى عندي ذكرى، الدري مشهور عادي، بغينا نتصوروا معاه. صافي ديك الدري اللي كان داير فيديو صافي لاح الفيديو تا هو عنده في الانستغرام. منين لاحو في الانستغرام اخويا ولاو تيجيوهم ميساجات كذا، فهمتي؟ صافي هذا هو ال plan. الدراري اللي صوروا تلاقاو الفيديو كيحكيو la situation ديالو. ودابا اللي بغيت نقول لكم، نتمنى انه يكون بخير، فهمتي؟ ودابا الحمد لله وصل عند الاسرة ديالو ومالين الدار ديالهم. الا شافوا هاد la vidéo محتاجين مني اي حاجة زعما نقدر نعاون بها، فراه ما غاديش نبخل، حقاش داك الصديق ديالنا وبدينا قد قد. واخر حاجة غنقول نرد البال وصافي، اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقيبه، والله يشافي ويشافي الجميع اخوتي، والسلام عليكم، تهلاو.